المزمور الحادي والتسعون الساكن في ستر العلي في ذل القدير يبيت أقول للرب ملجأي وحصني إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن الوبأ الخطر بخوافيه يظللك وتحت أجنحته تحتمي ترس ومجن حقه لا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من وبأ يسلك في الدجا ولا من هلاك يفسد في الظهيرة يسقط عن جانبك ألف وربوات عن يمينك إليك لا يقرب إنما بعينيك تنظر وترى مجازات الأشرار لأنك قلت أنت يا رب ملجأي جعلت العلي مسكنك لا يلاقيك شر ولا تدن ضربة من خيمتك لأنه يوصي ملائكته بك لكي يحفظوك في كل طرقك على الأيد يحملونك لألا تصدم بحجر رجلك على الأسد والسل تطأ الشبل والثعبان تدوس لأنه تعلق بي أنجيه أرفعه لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الضيق أنقذه وأمجده من طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي المزمور الثاني والتسعون مزمور تسبيح ليوم السبت حسن هو الحمد للرب والترنم لاسمك أيها العلي أن يخبر برحمتك في الغدات وأمانتك كل ليلة على ذات عشرة أوتار وعلى الرباب على عسف العود لأنك فرحتني يا رب بصنائعك بأعمال يديك أبتهج ما أعظم أعمالك يا رب وأعمق جدا أفكارك الرجل البليد لا يعرف والجاهل لا يفهم هذا إذا زهل أشرار كالعشب وأزهر كل فاعلي الإثم فلكي يبادوا إلى الدهر أما أنت يا رب فمتعال إلى الأبد لأنه هو ذا أعداؤك يا رب لأنه هو ذا أعداؤك يبيدون يتبدد كل فاعلي الإثم وتنصب مثل البقر الوحشي قرني تدهنت بزيت طري وتبصر عيني بمراقبية وبالقائمين علي بالشر تسمع أذنايا الصديق كالنخلة يزهو كالأرز في لبنان ينمو مغروسين في بيت الرب في ديار إلهنا يزهرون أيضا يثمرون في الشيبة يكونون دساما وخضرا ليخبروا بأن الرب مستقيم صخرة هو ولا ظلم له المزمور الثالث والتسعون الرب قد ملك لبس الجلال لبس الرب القدرة اتزر بها أيضا تثبتت المسكون لا تتزعزع كرسيك مثبتة منذ القدم منذ الأزل أنت رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترفع الأنهار عجيجها من أصوات مياه كثيرة من غمار أمواج البحر الرب في العلا أقدر شهاداتك ثابتة جدا ببيتك تليق القداسة يا رب إلى طول الأيام المزمور الخامس والتسعون هلما نرنم للرب نهتف لصخرة خلاصنا نتقدم أمامه بحمد وبترنيمات نهتف له لأن الرب إله عظيم ملك كبير على كل الآلهة الذي بيده مقاصير الأرض وخزائن الجبال له الذي له البحر وهو صنعه ويداه سبكتا اليابسا هلما نسجد ونركع ونجسو أمام الرب خالقنا لأنه هو إلهنا ونحن شعب مرعاه وغنم يده اليوم إن سمعتم صوته فلا تقس قلوبكم كما في مريبة مثل يوم مست في البرية حيث جربني آباؤكم اختبروني أبصر أيضا فعلي أربعين سنة مقدت ذلك الجيل وقلت هم شعب ضال قلبهم وهم لم يعرفوا سبلي فأقسمت في غضبي لا يدخلون راحتي المزمور الخامس والتسعون هلما نرنم للرب نهتف لصخرة خلاصنا نتقدم أمامه بحمد وبترنيمات نهتف له لأن الرب إله عظيم ملك كبير على كل الآلهة الذي بيده مقاصير الأرض وخزائن الجبال له الذي له البحر وهو صنعه ويداه سبكتا اليابسا هلما نسجد ونركع ونجث أمام الرب خالقنا لأنه هو إلهنا ونحن شعب مرعاه وغنم يده اليوم إن سمعتم صوته فلا تقس قلوبكم كما في مريبة مثل يوم مست في البرية حيث جربني آباؤكم اختبروني أبصر أيضا فعلي أربعين سنة مقدت ذلك الجيل وقلت هم شعب ضال قلبهم وهم لم يعرفوا سبلي فأقسمت في غضبي لا يدخلون راحتي سفر أمثال سليمان الفصل التاسع عشر الفقير السالك بكماله خير من ملتو الشفتين وهو غبي ليس حسنا أن تكون النفس بدون معرفة ومن يعجل بقدميه يزل حماقة الإنسان تعوج طريقه وقلبه يحنق على الرب الغني يكثر الأصحاب أما الفقير فينفصل عنه قريبه شاهد الزور لا يبرأ ونافث الأكاذيب لا ينجو كثيرون يستعطفون وجه الكريم وكل صاحب لذي العطايا جميع إخوة الفقير يبغدونه فبالأحرى أصدقاؤه يبتعدون عنه وهو إنما يتبع أقوالا وليس منها شيء من اقتنى الفهم أحب نفسه ومن حفظ الفتنة وجد خيرا شاهد الزور لا يبرأ ونافث الأكاذيب يهلك التنعم لا يليق بالغبي فكم بالأولى لا يليق أن يسود العبد على الأمراء تعقل الإنسان يبتئ غضبه وفخره أن يتجاوز عن المعصية حنق الملك كزمجرة الشبل ورضوانه كالندى على العشب الإبن الغبي مصيبة لأبيه ومنازعات الزوجة كالوكف المتواصل البيت والسروة ميراث من الآباء أما الزوجة المتعقلة فمن عند الرب الكسل يلقي في السبات والنفس المتوانية تجوع حافظ الوصية حافظ نفسه والمتهاون بطرقه يموت من يرحم المسكين يقرد الرب فيجزيه بصنيعه أدب ابنك ما دام فيه رجاء ولا تحمل نفسك على إهلاكه شديد الغضب يحمل العقوبة لأنك إذا نجيته عليك أن تعيد الكرة اسمع المشورة وقبل التأديب لكي تصير حكيما في أواخرك في قلب الإنسان أفكار كثيرة لكن مشورة الرب هي التي تثبت المرغوب في الإنسان إخلاصه والفقير خير من الكذوب مخافة الرب للحياة وصاحبها يبيت شبعانا لا يلم به شر الكسلان يخفي يده في الصحفة ولا يردها ولا إلى فمه ادرب المستهزئ فيتفطن الغر ووبخ فهيما فيفهما معرفة من أساء إلى أبيه وطرد أمه فهو ابن مخزن مخجل كف يا بني عن استماع التأديب وأنت تضل عن أقوال المعرفة شاهد الظلم يستهزئ بالعدل وفم الأشرار يبتلع الإسم القصاص معد للمستهزئين والضرب لظهور الأغبياء